اركز على الاسفل، اصعد وسط. وين شغل الاسفل؟ لا تشد، لا تشد، عندي شغل هواي. محمد لا تظل ترجع، محمد خضير ايدك فوق. حسام لا تنتظره، ما انت لا تنتظره، العب. ما انتظر اللاعب، انا شنو يكمل علي التكنيك؟ ما اخليه يكمل علي التكنيك. صباح اي اقطع التكنيك. ركز ركز، دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك، ركز ركز. احنا قلنا اركز 100% بس ال power 30%. ليش تنتظر محمد؟ العب. ايدي فوق ايدي فوق ايدي فوق. اي صباح ركز، low kick. اي يمين يسار low kick، انفتح الوسط دخلت. ايدي فوق ايدي فوق ايدي فوق ايدي فوق. اي زين زين زين، ركز اسفل. ايدي فوق ايدي فوق ايدي فوق ايدي فوق، ايدك فوق ايدك فوق. down down down، شغل يسارك. عندي mae geri، hiza geri. اذا ما تسيطر على القاعدة اسفل ما تقدر تسيطر على اللاعب. ايدي فوق ايدي فوق ايدي فوق. وين ال hiza geri؟ الربسات الامامية، الربسات الامامية. يمين.